Mini vlog جديد. المهم اليوم اختي الحد، ما عنديش programme. داكشي اللي قالوا لي راسي وقالتوا لي مرت خويا غادي نديرو. خليكم معنا. ايوا اختي، حيت مازال ما فطرنا، جينا اختي للقهوة نفطروا، نشربوا كويستين، نقادوا المزاج. هذه مرت خويا اختي كتخشي في وجهها هادشي اللي عطا الله، بحال على اساس انا ما كليتش. وقلت لها يلاه اختي نمشيو للسوق، ما كاين ما احسن من الاجواء ديال السوق. نعاودش لكم هاد الدجيجات وكلشي كاين. الدجاجة كيقولوا لها، عرفتش كيقولوا لها، ما عرفت. المهم اللي عرف يخليها ليا في les commentaires. شري لي الدجاجة فيها 4 كيلو. تبارك الله، عرفتي الدجاجة قداش؟ قال لك يبدو درتك وعريانه بلا ريش. تبارك الله، مبطبقه وعندها شي ليهونش، ما شاء الله. ايوا اختي، ضروري نمشيو نزورو البال ونشوفو شنو كاين. الصراحة كاينين colonnades ديال la salle واعرين وباثمنه جد مناسبه. حاجة وحده اللي عصبتني هما انه كيديروا واحد ال bâche باش كيدرقوا احمر، عرفتوا، عملية العينين. ايوا صافي اختي، مورا ما سخفنا جينا اختي نبردوا على راسنا شويه. واحد الكويس ديال العصير ديال قصب السكر، شكون اللي عزيز عليه؟ ناضي. مرت خويا مرة مرة كديرها مزيان وبعض المرات كديرها خايبه. اختي راه ما عرفناش كيفاش لقينا روسنا في، كنا غنمشيو لواحد البلاصة تلقينا روسنا وسط السوق. كنا غنمشيو بلاصة بريستيج ومزيانه، لقينا ما كاين اختي روسنا ما احسن من الحاجة الشعبيه. شيرة شيرة. والله. عرفتي مع سخفنا وبقينا كندورو في البال، سيروا عاوتاني كتبوا لي شفناك في البال. الله يزيد. ورا عمو، ورا عمو. الله يزيد. الله يخلف عليا هذا الراجل، تهلا فينا. المهم كان اذن عليا الظهر، جيت نحيد عليا صلاتي حيت غنمشيو لواحد البلاصة فيها الموسيقى غنتغداو فيها. قلت نحيد الصلاة هي الاولى بعدا. ايامك يا المحمدية، المحمدية رامتني، لا لا يا مولانا، والله ما نفيقوا، والله ما كان نفيقوا، والله ما نفيقوا، والله ما كان نفيقوا، والله فيقتونا نسمع حتى عبد الخير. اخويا عرفت ويا في اولاد حي، هيا يا زيد وشباب. ايوا هذه مرت خويا فين ما مشات اختي محيحه، شنقولوا لها؟ بالصحة والراحه. هاد l'espace زوين وعائلي واعر. حاجة وحده، كنا كنجيو ليه ب des prix زوينين، دابا طلعوا فيه الاثمنه بزاف، ولاو خياليين، ولكن l'espace راه يستاهل. من ورا اختي بغينا نشربوا اتاي، جينا عند الحاج، ما يمكنش نستغناو عليه، عنده واحد اتاي خطير. مالك انت يا بوكوسه؟ الا بانت لكم شي دوره قبيحة عرفوا هذاك هو المستوى ديالو، هي اصلا دايرة هكا كدير ليا. ورا الكاميرا كتعطينا الضحك، ورا الكاميرا لا قدام الكاميرا كتعطيني الضحك، ورا الكاميرا كتقلب معايا الصباط. كلشي دابا تصيني من سالي ومن ضربني بالكيسان. مرت خويا العام اللي جاي لقاها تعبر فلوس خويا كاع كلتيهم. اختي نتبرع مع حد اللي باقا صغيرة، شنو يتبرعوا؟ الشميت خلينا اختي حنا اللي نتبرعوا، ولادنا يتبرعوا. اختي ما ضيم الله وما عارفين روسنا يتنوعوا. الانسان هو اللي يتبرع وياكل رزقه، ما حدو باقي حلالي. راه هو نهار تمرضوا ولا طيحوا ولا تشدوا الفراش، او يكون عندكم مال الدنيا يا باقي الجغبه ديالها تيمنع عليكم الطبيب ما تقدروا توصلوا لها ولا تشربوا. انا جاني البرد درت عليا هذا. اختي شوفي الانسان ياكل ويشرب ما حد باقا. حيت انت كليتي شنو بغيتي، وانا حيت اللوسه ديما ما عندها زهر، ما كتحملنيش، باغا طاجين قالت لك ما كايناش. شوف اش جايبه ليا. طيبوا لك يلا الدار، طيب لك طاجين. طاجينك ولا بلاش بالحنطل كتمرقش. راه هضري مع خوك، راه ما بقيتي تسواي ما تقاواي، او وليتي ضدي. انا كنقول لك المسمومه. السامة العقرب. لوستي انت. اختي راه سوست، هاد راه هي السوسه ديالي. ما يتيقوكش. ايوا هنا كنت كنرتاح وكنقاد افكاري واحد البلاصة غزاله ما شاء الله، عرفتي كنرتاح ملي كنمشي ليها. ايوا تابعاني الطريق حيت عندي تصوير، غنصور واحد الفكرة واعرة انا واسيا دابا غنبارطاجيها معكم وفيها عبره زوينة. امي الكنبوشيه، علاش ضربتي بويديزه بوحدك؟ ملي انت قلت لك ما تقربيش ليها داكشي بنيتي اللي كبيتي لك انا راه هو اللي شربت، راه ما قديت بنيتي نحاديها. خلا غاسك حتي جوج كيسان. تبارك الله، عندك معده ولا citerne؟ لا بنيتي حرام عليك تظلميني وانا قد ميمتك. لا لا، اشك تاكلي ما تشبعي، هم حاضيه الغدا والجايه. نقصي شوية نقصي، راه عينك حارة. حرام عليك بنيتي، اش درت ليك معدية عليك وما حاملانيش من نهار جيت وانت هازه في كاع. انا معدية عليك. شوكتك. وانت راه غتصيفطيني للحبس دابا. ولدك كون كانوا سمع هادشي فين غادي نولي انا وياه؟ وبنيتي الماكلة يهضروا عليها الناس ولا يتحاسبوا عليها؟ ولا يتحاسبوا عليها، مادام الفلفله ولات ب 360، الفريز 400، اختي ما نتحاسبوش على الماكلة. كان شحال هادي نقولوا حنا خير موجود، اما دابا كلشي غلا، فريته هي الاخرى نتحاسب انا وياك عليها. على هذا العصير لاقينو. والله يهديك بنيتي، والله يهديك وديري عقلك في راسك. وبنيتي ومنال راني بحال ميمتك، على كون كانت عندك ميمتك ديري لها هاد الحالة، لا على العواشر هادي ورمضان وفيما تحطت. كون كانت عندي ميمتي كون بزاف. هي فاهمه امي في الدنيا عقداتهم بكري ومشات، عرفت ما باغيها حد، ماشي بحال شي وحدين مطولين جالسين بركة ديال الله الحق. حرام عليك بنيتي، اش درت ليك دايرة ليا هاد الحالة كاملة، فين ما ندوز نهصري فيا ودوزري كملي فيا. كملي كملي، هزيها هزيها كمليها، ربينا ما كمليها. واخا انا عجبوني عا هادو ناكل خالتي بنيتي هادو. هادو اللي بقاو غنديرهم ال lunch box الوليدات ديال ولدك. غدا شنو غنعطيهم الصباح مع 8 الصباح؟ عايشك عا هادي قلتي لي ما تقربيش ليها، عايشك ناخذ عا وحيده عا وحيده بنيتي، ناخذ عا وحيده راني تشهيت. اش قلت لك؟ ها هي كليتيها في الحلول، اش غتزيديها في المالح؟ راه بنيتي راه الخاطر والنفس كتشهى بنيتي، حرام عليك. عايشك بنيتي عايشك. كليتي اشنو باغا عاوتاني؟ شو قبيلة كتقلبي ليا في سطامي، اش باغا؟ وبنيتي ما كرهش واحد 400 ريال ديال الحمام، راكي عارفه ديك الفلوس اللي بقى. حطي داك الطبسيل، هي حطي، رجعي الطبسيل، رجعي هاد المول لبلاصتو. عاودي اش قلتي؟ 400 بنيتي الحمام، فلوس اللي خلى عندك وليدي وقال لك فين ما تحتاجهم. لا تحاسبي معايا، اللي مخلي ولدك راه يلاه كنوكلهم ليكم وانا زدت من عندي. وراه وليدي قال لي كنخلي لك 400 ديال الحمام ملي تبغيها سيري عند المدام. ايه خلالك 400 ديال الحمام بالحق، وقال لي صيفطيها مرة في الشهر ولا مرة في 15 يوم، ماشي كل 3 ايام غادا للحمام. ويلي بنيتي تندودو، ها ويلي على الشهر، والناس بنيتي راه كل 6 ايام و5 ايام يمشيو للحمام بنيتي، مالي انا على كاع الشهر، مالي بنيتي حرام عليك. الحمام راه غيحلك العظام ويركبك ال sciatique او تولي فيك بوفالج وتي الروايد مشاولك. حرام عليك بنيتي، دايرة لك هاد الحالة كاملة. هاد 10 دراهم شاطت قبيلة على السخره على ال parisienne هكا. سيري الحمام راه كاين حمام ميزة ب 260، 10 دراهم زيدي 3 دراهم وسيري حيدي خنزك. الله يهديك بنيتي، راه ما عنديش الريال في بسطامي، وهادي بنيتي راه ما بقاش نجيب لك حتى شامبوان وصابون بلدي. واخا اريها ونوضي عمري لك واحد المقيريج وخوي عليك وهاتي راك عايمه وضربي لك زيف حياتي. الله يا ربي الله معنا، مال قلبي قاصح من جهتي، واش انا بنيتي مصرفه فيك العار؟ واش انا دايرة فيك شي حاجة اللي دايرة لك هاد الحالة كاملة وحاقره عليا وانا عمرها بغيت كبيرة؟ نسولك واش والده غراجلي؟ ما عندك بنات، ما عندك حباب تزوريهم، واش باغا تركبي فيا شي مرض؟ راه كاع الامراض جاو ليا بسبابك، ها السكر ها الملحة. هاي الله يخلصك بنيتي، شي ولادك نهار غيكبروا وغيديروا لك كثار من هادشي اللي دايرة فيا، وعقلي على هاد الهضرة حتى يا بنيتي غتولي عدوزه، وعاقلي على هاد الهضرة. وانا يا بنيتي انت ما باغاش تطوعيني، وانا مرت ولدي لا عطاتني 10 درهم ديال الحمام نبوس لها يدها ورجلها، حيت انا بنت الوقت وعارفه شنو كاين، ماشي بركة تيتينيني حاضر غادي والجاي ونقول ارا من ناكل وعطيوني الفلوس. واخا بنيتي الله يخلف عليك بنت الدار الكبيرة. نوض نوض جمعي دوك المواعن. والله يخلف عليك، هادشي كامل خرج منك. جيتك نهار الاول قلت ديالي غتصوني مرت ولدي وغتهزني في كبري، وفي الاخر بنيتي عاولتي الولاد وتسيقفتي عليا ودرتي القرون. والله يخلصك. حنا كنا وكنتو وصرنا وصرتو، حنا نشوفوا بنيتي ولادك اش غيديروا ليك. واش يا بنيتي انا نقول لك واحد الكلمة، بغيت تريكتك عمرها ما تنفعك وعمرهم ما يشوفوا فيك. شنو كديري فيا؟ بغيتك بنيتي تحسي بالعدوزه شوفي ديك وتدوزي الشارفة. عليا. طلقي مني. يلا نوضي المواعن، نوضي المواعن قبل ما تشدني الحالة تاني ونوريك شي حاجة ما غتعجبكش. تقعدي جمعي لي هادشي هاي وما تاكلي والو، داكشي راه ديال الدراري. ويني ديريها بنيتي فين تجيك، وراكي بنيتي كتفرشي الحطب لجهنم فين غترقدي. ها هي غادا وغتغسل لك بنيتي. لا جهنم ان شاء الله غنتوانس انا وياك فيها، عظم فيا وعظم فيك تتكدا. شي انا عدوزتي كتهزها بسناني وكتمهر. لا باينة باينة. انت يا بنيتي هادشي اللي دايرة فيك غيديروا لك ولادك بالتالي ولا متسني. نوضي، والله نوضي. يتبعك سلا يقلب لا. نوض نوض هاتي دعاويك وهيط لك الحنطل تاكلي ما تشبعي.